أهلا وسهلا بيكم. النهاردة هنعمل مع بعض الدونتس بطريقة بسيطة جدا وسهلة. لو اتبعتوا التعليمات بالظبط هيطلع معاكم دونتس هش وطري وطعمه حلو جدا. من يوم ما جربت الوصفة دي وأنا مستحيل أشتري الدونتس من بره تاني. يلا بينا على طول نبدأ ونشوف هنعمله ازاي مع بعض. بس لو دي أول مرة تشوفوني أنا عليا، لو لسه ما اشتركتوش في القناة اشتركوا دلوقتي، وإذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا له لايك وشير. يلا بينا نبدأ. هنحتاج في الوصفة دي 500 جرام دقيق، وكوباية حليب دافي، وربع كوباية سكر. وهنحتاج كمان معلقة كبيرة خميرة جافة، وتلت كوباية زبدة طرية، وبيضتين كبار، ومعلقة صغيرة فانيليا. أول خطوة هنعملها هنقلب السكر والخميرة مع الحليب الدافي، ونخلي بالنا كويس إن الحليب ما يكونش سخن زيادة عن اللزوم علشان الخميرة ما تموتش وتفسد مننا. بنقلبهم كويس مع بعض لحد السكر والخميرة ما يدوبوا بالكامل مع الحليب، وبنسيبها تقريبا 10 دقايق لحد الخميرة ما تبدأ تنشط وحجمها يتضاعف. في طبق عميق هنحط فيه الدقيق وربع معلقة صغيرة من الملح. هنقلبهم كويس، وبعد كده هننزل عليه خليط الخميرة اللي حضرناه مع بعض. هنضيف كمان البيض والفانيليا وهنبدأ نخلطهم. ومهم جدا ان البيض يكون في درجة حرارة الغرفة، ما يكونش بارد من التلاجة. المرحلة الأولى من العجن مش بنحط فيها الزبدة. بنعجن تقريبا لمدة 3 دقايق لحد ما تتكون معانا عجينة وبتحسوا ان قوامها جامد شوية. بعد ما بقت بالشكل ده هنضيف لها دلوقتي الزبدة. مهم جدا كمان الزبدة تكون طرية أو في درجة حرارة الغرفة علشان نقدر نعجنها كويس مع باقي المكونات. عجينة الدونتس علشان تطلع مظبوطة معانا يبقى لازم نعجنها لمدة ما تقلش عن 8 دقايق لو كنا بنستعمل ايدينا، و5 دقايق لو كنا بنستعمل عجان الكهرباء. بنعجنها لحد ما تتكون معانا عجينة ناعمة وطرية، والسطح بتاعها أملس بالشكل ده. تحسوا كمان إن هي لسه بتلزق حاجة بسيطة. هنحطها في طبق مرشوش بالدقيق وهنسيبها لحد ما تتخمر. هتحتاج وقت تقريبا من 40 دقيقة لساعة على حسب درجة حرارة الجو عندكم. وبعد العجينة ما اتخمرت تقريبا لمدة ساعة، هنبدأ دلوقتي في مرحلة الفرد والتشكيل. بنفرد العجينة على سطح مرشوش بالدقيق. بنفردها بإيدينا شوية وبعد كده بنستعمل النشابة، ونحاول على قد ما نقدر ما نضغطش عليها قوي. هي العجينة طرية جدا وهتتفرد معانا بكل سهولة. كمان حاولوا ما تخلوش سمك العجينة رفيع قوي. الدوناتس كل ما كانت سميكة كل ما كان أحسن. هنفردها تقريبا بسمك 2 سنتي وبعد كده هنبدأ نقطعها. بنستعمل أي قطاعة دائرية متوفرة عندنا. كمان تقدروا تستعملوا أي كوباية أو طبق بحجم مناسب. بتكون بالشكل ده وبالسمك ده تقريبا. بنقطع العجينة كلها بنفس الطريقة، والزيادات اللي بتطلع معانا بنرجع تاني نلمها على بعض، وبنسيبها ترتاح شوية، وبنرجع نفردها ونقطعها تاني بنفس الطريقة. بقطعة تانية أصغر أو بالقمع بتاع الكريمة بنعمل فيها فتحات في النص بالشكل ده. القطعة الصغيرة اللي بتطلع دي تقدروا تسيبوها زي ما هي وتقلوها مع الدونتس، أو تقدروا تلموها تاني مع باقي العجينة ونرجع نشكلها مرة تانية. أنا شخصيا بحب القطعة الصغيرة دي قوي مع السكر البودرة أو مع السكر والقرفة، بتبقى حلوة جدا. بكون محضرة ورق زبدة مقطعاه مربعات صغيرة، ورش عليه رشة بسيطة من الدقيق، وببدأ أنقل عليه الدونتس بالراحة بالطريقة دي. بعمل كده علشان أقدر أشيل الدونتس بسهولة من غير ما أبوظ شكله أو أخرج الهواء منه، خصوصا بعد ما نسيبه يتخمر للمرة التانية. لأن بمجرد ما نحاول نمسكه أو نضغط عليه بإيدينا، الجزء ده مش هينتفخ في الزيت وشكله مش هيبقى حلو. بعد ما بنخلص تشكيل الدونتس بنغطيها وبنسيبها تتخمر للمرة التانية لمدة من 40 ل 60 دقيقة كمان. وده بيكون شكلها انتفخت جدا وتقريبا حجمها اتضاعف. هنبدأ دلوقتي نقليها في زيت غزير درجة حرارته بتكون تقريبا 160. يعني بيكون ساخن لكن مش زيادة عن اللزوم، علشان الدونتس يستوي مظبوط وما يتحرقش من بره ويكون لسه ني من جوه. اول ما بننزل الدونتس في الزيت على طول بنشيل منه ورقة الزبدة، وبتلاقوا ان هي بتطلع معاكم بكل سهولة بالشكل ده. كمان بنبدأ ناخد الزيت بالمعلقة وبنحطه على وش الدونتس بالطريقة دي. بنعمل كده علشان الطبقة الخارجية تتشمع وما يحصلش فيها اي تشققات. بنسيب الدونتس بدون تقليب لحد ما تاخد لون ذهبي من تحت. هتحتاج تقريبا من 3 ل 4 دقايق. ما ترفعوش الحرارة وتستعجلوا عليها علشان تستوي مظبوط وما يطلعش قلبها ني من جوه. بسيبها على الناحية التانية كمان لحد ما تاخد لون ذهبي، وبصفيها كويس جدا من الزيت، وبطلعها على شبكة أو على مناديل مطبخ. بنقلي الدونتس كلها بنفس الطريقة. وبصوا دي بس بمجرد ما لمستها ايدي علمت فيها ازاي. علشان كده لازم نحط الدونتس على ورق زبدة. لو مسكناها بايدينا هندمر شكلها. طبعا زيادات العجين اللي طلعت معانا بنلمها على بعض وبنرجع تاني نشكلها. والمقادير اللي استعملناها النهاردة بتعمل معانا تقريبا 15 واحدة دونتس من الحجم ده. ما شاء الله التسوية بتاعت الدونتس ممتازة. من علامات نجاح الدونتس هو الخط الأبيض اللي بيظهر في النص ده. فكده احنا ضامنين ان الدونتس بتاعنا ناجح وهش جدا. هنقلي كمان القطعة الصغيرة اللي طلعناها من قلب الدونتس. وزي ما قلت لكم انا بحب دي اكتر من الدونتس الكبيرة، علشان كده عملت منها كمية شوية. دي طبعا بتاخد وقت اقل من القطعة الكبيرة. هتحتاج تقريبا من 4 ل 5 دقايق لحد ما تاخد لون ذهبي من كل الجوانب.
بعد كده بنصفيها كويس من الزيت وبنطلعها على مناديل المطبخ. ولو كنتوا هتحطوها في السكر سواء سكر بودرة أو سكر عادي فلازم تحطوها على طول وهي سخنة علشان السكر يغلفها كويس من بره. عندي هنا نص كوباية من السكر الأبيض العادي، هضيف عليه معلقة كبيرة من القرفة وبخلطهم كويس مع بعض. وهضيف عليها قطعة دونتس وهي سخنة زي ما قلتلكوا، وبقلبها لحد ما تتغطى تماما بالسكر. بصوا قد ايه شكلها جميل. كمان لو تحبوا تقدروا تغلفوها بالسكر البودرة بتبقى حلوة قوي كمان. ده بيكون شكل الدونتس بعد ما قليناها وسبناها تبرد تماما. ما شاء الله كلها واخدة لون ذهبي حلو جدا. وزنها كمان خفيف قوي ومش شاربة ولا نقطة زيت. دلوقتي نقدر نبدأ في مرحلة التزيين. والتزيين الكلاسيكي للدونتس بيكون بالجليز اللي بنعمله بالسكر البودرة والحليب. عندي هنا نص كوباية من السكر البودرة، بضيف عليهم معلقتين كبار تقريبا من الحليب البارد، وبخلط كويس جدا لحد ما يتحول قوامه لسائل بالشكل ده. بننزل فيه الدونتس لحد ما يغطي السطح بتاعه بالكامل. ومهم ما نزودش الحليب علشان قوامه يفضل تقيل ويغطي الدونتس كويس. ولو حسيتوا ان التغطية مش كافية فبتعملوا طبقة وبتستنوا لحد ما تنشف تماما، وبعد كده بتحطوا عليه طبقة تانية. هتلاقوها بقت احسن كتير. كمان لو حابين تعملوا الجليز ده بالشوكولاتة فهتستعملوا 3 معالق كبار سكر بودرة ومعلقتين كبار كاكاو خام، وهنضيف عليهم معلقتين كبار من الحليب البارد، وبنقلب كويس لحد ما يبقى معانا جليز الشوكولاتة بالشكل ده. كمان بنغطي بيه الدونتس بنفس الطريقة. لو هتعملوا جليز فأنا بفضل بالكاكاو لأنه طعمه بيكون حلو شوية زي الشوكولاتة، لكن الجليز الأبيض ده ملوش طعم قوي، يعني هو سكر بس. بصوا القوام تقيل والتغطية بتاعته ممتازة، كأنه صوص شوكولاتة. تقدروا كمان تزينوه بالسبرينكلز أو تعملوا عليه خطوط بالجليز الأبيض. وهوريكم دلوقتي سريعا بقى شوية أفكار تانية لتزيين الدونتس. أتمنى إنها تعجبكم وتختاروا منها اللي يناسبكم. ده شكل الدونتس بعد ما خلصنا تزيين. حاولت اجمع لكم اغلب افكار التوبنج اللي بتتقدم في المحلات. طبعا مش لازم تعملوها كلها، انا بس بديكم مجرد افكار وانتوا بتختاروا منها اللي يناسبكم. لكن الاكيد ان وصفة الدونتس دي من انجح الوصفات اللي ممكن تجربوها. الدونتس هشة جدا وخفيفة ومش شاربة زيت اطلاقا. طعمها حلو جدا من غير اي اضافات. دايما عارفين ان الدونتس يفضل يستهلك في نفس اليوم، لكن الوصفة دي كمان بتبقى حلوة قوي وفريش لتاني يوم. بصوا كمان اللي عملناها بالسكر والقرفة دي حلوة قد ايه. بتبقى حلوة قوي كمان مع القهوة. اتمنى ان فيديو النهاردة يكون عجبكم وتجربوا الدوناتس بالطريقة دي. وبألف هنا وشفا مقدما لكل اللي هيدوقها. لو عندكم اي سؤال ابعتولي في الكومنتس، وابعتوا كمان قولولي تحبوا نعمل وصفات ايه الفترة الجاية. وطبعا لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا له لايك وشير. اشوفكم على خير في فيديو جاي ان شاء الله. باي باي.